ما يكسر خشوم العدا غير السلاح، من كف عود وارث سلايله، يغيب وعيه لا سمع صوت الصياح، ينخاه من هو خابر فعايله، لزعزع العوجة مرويت الرماح، كم من نظام من عروشه زايله، وحنا جنوده في الهجاد وفي الصباح، نقطع يدين العابثين العايله، حنا هل التوحيد مداويت الجراح، يمشي ورانا الموت حن دلايله، حزم وعزم نحو التطور والنجاح، سلمان اخو نوره يمينه طايله، ما هي سوالف في جزيرة الانبطاح، وهروج هاللي مات عدل المايله، بعض العرب عقله براح في براح، عينه معه ويضيع حتى القايله، بوم الخرابه صار مكسور الجناح، فالقاع عيب وفوق راسه شايله، ليته سكت ليته تريح واستراح، وافتك في قول يفشل قايله، وصفه على ما قيل نباب المراح، غر السحايب وش حداهي خايله، تمشي سياستنا وله سم من ذحاح، ودموع عينه فوق خده سايله، خليت ردي في حدودك يا المباح، ولا الفضايح واجد ومتهايله، ميرادنا دايم على العدة القراح، ننقص ما نلقاف عنها زايله. وسلامتكم، عبد الله بن فالح العرجي.